السلام عليكم الاخوان، السلعة مليحة. كاين في سوق الفردوس حي البرنوصي. مدينة الدار البيضاء. سلعة نقية، راه كاينة سلعة يلاه جات باقا كاع ما تحطاتش، ولكن غتحط ان شاء الله حتى السيمانة الأولى، السيمانة السبت الأول في رمضان ان شاء الله. جو مرحبا. هادي راه كاينة دابا في المحل موجودة، اللي جا باغي بياسات راه كاين تشامبرلاند بنات مليحة. هادي كاينين سلعة ديال البنات، كاين ولاد H&M، هادي بنات، كاين كوداس، كاين حبات ديال الكوداس، mini poche وكرامبوات. هادي السلعة هي اللي غتحط ان شاء الله نهار السبت ان شاء الله، ماشي هاد السبت، هذا السبت الجاي. نقصوا شوية من السلعة ان شاء الله، ان شاء الله خير. طومي هو مليح 42، هذا اللي بغا راه نخليوه ليه، هذا مرحبا 42. المهم كاينه سلعه متوفرة بكثرة، فيها حتى الصغير الفردة ديالو الثانية، كاين حتى الصغير جديد بالنسبة للناس اللي باغي ياخد بياسه لولدو العيد. كاينين بياسات نقيين، غتكون حتى الصنداله ولكن ما غتحطش دابا، هادي ديال الدريات ان شاء الله حتى هي كاينه. بالنسبة للمحل راه كيتواجد في سوق الفردوس حي البرنوص، غيكون حتى الصغير كما قلنا، راه كاين حتى جا حتى الصغير شي حاجة نقية. شي بياسات ديال الكوداس، شي حاجة مليحة في الكوداس. حتى الصغير كاين كوداس وكاين سبرديله في الصغير، كاين السلعة متوفرة. بالنسبة للناس اللي تلبس نوامر شوية كبار راه كاينين 44 45، راه كاين بياسات جداد نقيين. Air Force صيفية بنات ليها. مرحبا الاخوان، هاد السلعة راه كاينه في المحل. فورسيه فين اخويا؟ هذاك 170 170 170 درهم النقا. مرحبا الاخوان، 170 درهم 170 ثمن زوين. السلعة يلاه محطوطة اخويا، كاين عندنا حتى les bottes. بالنسبة للدريات راه كاين حتى les bottes، كاين الصباط ديال الشا، شي حاجة qualité، كاين شي سلعه يلاه تحطات اليوم في les bottes، شي حاجة زوينة يلاه محطوطة. هادي بالنسبة للبنات اللي كانوا سولوني على واش غتدخل شي سلعه، راه دخلات اليوم، كاينه سلعه متوفرة حتى هي بكثرة. بالنسبة للدريات اي اللهم بارك. اللي قلنا راه كاين تا كوداس صغير، اللي باغي الوليدات كوداس راه كاين، كيبدا كوداس من 30 للفوق، 30 كاين. بالنسبة للمحل كما قلنا راه كيتواجد في سوق الفردوس حي البرنوص الدار البيضاء، منفصل مع إقامة الفردوس. غنخلي النمرة ديال التليفون، اللي بغى شي حاجة راه يتواصل معايا، راه نصيفط ليه localisation. مرحبا الاخوان. بالنسبة للسلعة اللي باقا في الخيش راه ما غتحط ان شاء الله حتى النهار السبت الاول في رمضان ان شاء الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. كويتصات صغار بالنسبة ل 30 33 راه كاين اللي باغي وليداتو شي حاجة ناضيه d'origine راه كاينه. هنا 300 درهم هذيك. مليح. كاين الثمن ولكن راه شي حاجة d'origine. هاد السلعة كما قلنا هي اللي غتحط ان شاء الله. راه فيها الصنداله ديالها ما غتحطش دابا حتى الصيف ان شاء الله. الصنداله ديال الدريات كاين فيها صنداله مليحة، فيها حتى السبرديله. لا ما تسلكش، عطيني 28000 فرانك في هذاك الصباط. ديال الدريات هنا هذيك ديال الدريات.